سلام، صحة فطوركم، ان شاء الله تكونوا بخير. جيتكم بوصفة flan caramel يجي بنين ورائع بذوق مميز. انا راح نستعمل هذا القوالب، راهم دايرين بيهم حالة في المحلات. حاجة الاولى نبداو نخدموا الكراميل. عندنا 4 معالق سكر نحطوها فوق النار حتى يذوب مليح، نتحصلوا على كراميل. نديروها كطبقة الاولى فوق ليمون كما راكم تشوفوا. après نجي نخدموا الكريمة تاعنا. عندنا نصف لتر حليب، 2 حبات بيض، flan caramel 50 غرام. après ما يعقدنا flan نضيفو نصف كأس مكسرات، انا استعملت كاوكاو واللوز. بعد نضيفوه كطبقة ثالثة فوق les moules، نحطوه في الثلاجة حتى يبرد. après ما يبرد ال flan نجي نحوه من les moules كما راكم تشوفوا، راح يتنحى بكل سهولة. ديكوريتو باللوز effilé وراه واجد معنا flan. شاركوا، عجبتكم الوصفة جربوها وبصحتكم. متنساوش ديروا j'aime، abonner. بقى على خير مع وصفة أخرى.